كل واحد منا غيكون شاف الاعلان ديال عالم غامبول واللي رجع لنا بموسم جديد، وغنسمعوا غامبول وداروين كيقولوا انهم ما مشاوش للمدرسة لمدة ديال 7 سنين وبقاو غير ناعسين. يعني ان الاحداث ديال عالم غامبول كلها توقفات حرفيا، وان الشخصيات غتبقى كما خليناها في الموسم السادس، تحديدا في الحلقة الاخيرة بعنوان المفتش العام. فاش واحد المفتش غيمشي لمدرسة إلمور وغيقول لهم انه غادي يغير الشكل ديالهم وغيحولهم لشخصيات بشرية، وفعلا غادي يحول كاع الشخصيات الى غامبول وداروين، وغيهربوا منه وغيحاولوا يرجعوا الشخصيات للشكل ديالها الطبيعي. وفي الاخير غادي يهرب المفتش وغادي يرمي عليه بنانا جو القشرة ديالو وغادي يطيح وغيشدوه وغيكتشفوا انه غير روبو، وغادي يحضرهم من شي حاجة، ولكن تينا قبل ما غادي يكمل الهضرة ديالو غادي تضربو بالديل ديالها، وفي الاخير الارض غادي تشق وغادي يسقط في الفراغ. ومن بعد هاد اللقطة كاع الناس كتسنى تكمله ديال الحلقة في الموسم السابع، والسؤال هو واش فعلا الحلقات الجداد غيكونوا تكميلا للموسم السادس ولا غيكونوا احداث جداد متغيرين على المواسم القدام، وامتى غادي يتم البث ديال هاد الحلقات؟ كلشي هادشي غادي نجاوبوا عليه في هاد الحلقة. غير هو قبل ما تنساش معاك واحد ال like واشترك في القناة باش يوصلكم الفيديوهات الجايين، ويلا نبداو. Oh no, it's turning. هاد الموسم هذا متكون من 27 حلقة، واول حلقة بعنوان The Burger واللي مجبود منها هاد المشهد اللي كان في الاعلان ولا غادي نديروا ليه تحليل في هاد الفيديو. اول حاجة غنلاحظوا في هاد الاعلان هي الجليتشات والتقطعات اللي كاينه في البداية ديال المشهد، وهاد التقطعات كنظن عندها علاقة بالفراغ اللي طاح فيه الروب في الحلقة ديال المفتش العام. وغنشوفوا في البداية ديال الاعلان اللي بين الداخل، ومن بعد غيبان لنا غامبول وغيفيق من النعاس وغادي ينقي راسو من الغبرة، وهنا غادي تبان لنا زيادة في الجودة ديال الرسومات انهم تعطلوا 7 سنين على المدرسة وغادي تصدموا. ومن بعد غامبول غادي يقول له انهم يزيدوا 5 دقائق اخرى، ومن خلال المكانة اللي فيها 9 غالبا الموسم غينزل في شهر 9، نهار 5 في شهر 9 على ما اظن، وهذه غير نظرية. وفي الاخير غادي يبان لنا اللوغو ديال الكرتون واللي تغير تماما من اسم عالم غامبول المدهش لعالم غامبول الرائع والغريب، ومع تغيير في الشكل ديال اللوغو والكتابة اللي ولات بحروف اللي 3D.